السلام عليكم. غادي نبداو اليوم واحد الموديول جديد اللي هو الموديول ديال لا لوجيك سيكونسييل. إذن كنا شفنا الموديول ديال لا لوجيك كومبيناتوار، دونك شفنا في هاد الموديول دي سيستيم اللي هما دي سيستيم كومبيناتوار. غادي نعاود نذكركم بشنو هو الفرق ما بين ان سيستيم كومبيناتوار و ان سيستيم سيكونسييل. في الموديول اللي فات ديال لا لوجيك كومبيناتوار اهتمينا فيه فقط يعني دي سيستيم اللي هما كومبيناتوار. ان سيستيم كومبيناتوار دونك اللي عندو دي زونطري عندو دي سورتي. دونك لي سورتي كيتعلقو غير بلي زونطري صافي، يعني ليطا ديال لا سورتي ne dépend que de l'état de l'entrée ولا des entrées. يعني الا ما غيرتيش لي زونطري ما كتغيرلكش لا سورتي. دونك ان سيستيم كومبيناتوار كيشد لي زونطري اللي عندو il les combine. كيفاش سموه كومبيناتوار؟ تيخلطهم، يعني كيدير لهم واحد لا كومبينيزون، يعني اون ايكواسيون دوني. راه كنا شفنا كيفاش نجبدو لي زيكواسيون ديال لي سيستيم كومبيناتوار، وكتعطيك لا سورتي ديالك. يعني الا ما بدلتيش لونطري ولا لي زونطري اللي عندك، ليطا ديال لا سورتي كيبقى كيما هو. بينما ان سيستيم سيكونسييل الامور كتولي يعني مختلفه. ان سيستيم كومبيناتوار ما كناش كنهضروا على لا نوسيون ديال لو طون، الوقت. دابا في لي سيستيم سيكونسييل ولات عندي هاد القضيه ديال الوقت، دونك غنوليو نهضروا على لونطري ان انستون تي ولا سورتي في لانستون تي. دونك لا سورتي في لانستون تي مبقاتش كتعلق غير بلونطري في لانستون تي. دونك لا سورتي ا لانستون تي ولات كتعلق بلونطري ا لانستون تي، ولات كتعلق ايضا بلا سورتي اللي كانت ا لانستون تي موان زان. دونك هذا هو الجديد بالنسبه لان سيستيم سيكونسي. يعني ولات عندي اون لا نوسيون ديال لا ميموار. يعني بحال الا عندي هنايا واحد بحال تنكابلي لا سورتي ديالي، كنعاود نكابليها يعني كوم اونطري. بحال كنشد لا سورتي ديالي وكنعاود ندخلها. دونك لا سورتي اللي كانت من قبل كتبقى عاقل على لو سيستيم، لانها كتولي حتى هي اون اونطري ديالو. لكن ما كنشوفهاش كاينه يعني لداخل، ماشي لداخل ولكن سوز اونطوندو راه كاينه. راه دائما عندي ديك لا سورتي في لانستون تي موان زين، لا سورتي اللي كانت قبل دائما كنبقى ناخدها بعين الاعتبار، لانها لا سورتي اللي جايه كتعلق بالحاله ديالها وبالحاله ديال لونطري اللي عطيتيه دابا. يعني تقدر في واحد الحاله معينه ما تبدلش كاع لونطري ولا سورتي ديالك تغير. هادشي هذا غادي راه شفنا واحد المثال في الموديل اللي فات يعني في الدرس الاول كاع ديال ان سيستيم سيكونسييل و سيستيم كومبيناتوار. غادي نشوفوا دابا امثله كثيره ديال لي سيستيم سيكونسييل. و يعني المثال يعني خير مثال نشوفوه هو اللي تيهمنا في هذا الدرس هذا، هما لي باسكول. اذا شنو هما هاد لي باسكول هادو؟ دونك لي باسكول هما لي سيستيم دو باز اللي غادي نبقاو نخدمو بهم في لا لوجيك سيكونسييل. و دونك لي باسكول هما دي سيستيم سيكونسييل كيما قلت، واللي عندهم دو زيتا ستابل. دونك كيسميوهم دي سيستيم اللي هما بي ستابل. بي يعني جوج، ممكن يكون عندهم جوج الحالات اللي هما يبقاو ياخدوهم في لا سورتي ديالهم، يعني صفر ولا واحد. يقدر يبقى شاد زيرو، يقدر يبقى شاد واحد. دونك هذا هو المقصود بانهم دي سيستيم اللي هما اون جينيرال بي ستابل. دونك elle réalise de ce fait une fonction mémoire, donc une mémoire temporaire, permettant ainsi de stocker des informations, ces dernières pouvant être aussi annulées à tout moment. Donc هاد القضيه اللي قلت قبيله ديال ان لا سورتي كتعلق بليطا. دونك لا سورتي ا لانستون تي كتعلق بليطا د لونطري ا لانستون تي وبليطا د لا سورتي ا لانستون تي موان زان. تيمكنني نوعا ما انني بحال عندي واحد الميموار،
تنستوكي فيها. دونك هاديك لا سورتي تي موان زان ديما كتبقى ميموريزيا عندي. إذا حنا اليوم في هاد الحصة الأولى غادي نتعرفو على لي باسكول اللي كاينين. دونك نشوفو لو فونكسيونمون ديالهم، لي طابل دو فيغيتي ديالهم كيفاش نستخدموهم، ومن بعد غادي نبداو نشوفو يعني لي زابليكاسيون ديالهم، التطبيقات ديالهم اللي يعني اللي هما يعني مهمين كيتحطو في الامتحانات إلى آخره. إذا أول باسكول غادي نشوفو هي لا باسكول ار اس. دونك لا باسكول ار اس، دونك هذا هو لو سيمبول ديالها، هو هذا. دونك هاد لا باسكول هادي نقدر نصايبها باستعمال دي بورت ناند، نقدر نستعملها باستعمال دي بورت نور. دونك اما نو او نور اولا بنو اي ناند. دونك لي باسكول اون جينيرال كاملين تتلقى عندهم دو سورتي، دونك اون سورتي مثلا كيو و اون سورتي كيو بار. دونك دو سورتي اللي تيكونوا كومبليمونتير، يعني الا كانت وحده زيرو الاخرى كتكون واحد، كانت واحد الاخرى كتكون زيرو. الفائده من هذا الشيء كي غادي يقول لك علاش غادي نديرو دو سورتي، نديرو غير وحده، وهذيك الوحده الا احتاجينا البار ديالها نجبدوه يعني باستعمال ان سيركوي انفرسور. راه شفنا الانفرسور. دونك لي سيركوي لوجيك كاملين كيكون عندهم واحد لو طون دو ريبونس، يعني يكون واحد الروتار صغير. يعني الا جيتي تستعمل الانفرسور كتكون في واحد اللحظه معينه عند كيو كتساوي مثلا زيرو، وحتى داك لا سورتي د لانفرسور باقي فيها زيرو، مازال ما يعني كاين واحد لو طون دو ريبونس، يعني كاين واحد الروتار. فاش كيكون عندي هكا دو سورتي كومبليمونتير تيكونوا انستانتانيمون فيهم دو فالور اللي هما كومبليمونتير، يعني وحده العكس ديال الاخرى. دونك هادي بين قوسين. دونك نشوفو دابا لا طابل دو فيغيتي ديال هاد لا باسكول ار اس. دونك لا طابل دو فيغيتي ديالها غادي تبقى تختلف على حسب واش صيبناها باستعمال لي بورت لوجيك نور يعني نون او، اولا باستعمال لي بورت لوجيك نون اي ناند. حتى في التسميه كاين اللي كيسمي هذيك اللي مصوبه بنون اي كيسميها لا باسكول ار بار اس بار. حنا نشوفو علاش. نبدا بلا طابل فيغيتي، نعمر الحالات كاع اللي كاينه. دونك عندي 4 الحالات ممكنه لان عندي 2 زونطري صافي نعمرهم. هادي مساله اللي كنديرو يعني دائما لا طابل فيغيتي كنتبعو داك الترتيب ديال البينير كما شفنا في الموديل ديال لا لوجيك كومبيناتوار. لا ميم شوز هنايا. وغادي نشوفو الحالات اللي كاينه كل وحده شنو كتعطيني. دونك بالنسبه الا كانت لا باسكول يعني مصاوبه بالنور، الا كانوا لي دو زونطري بجوج فيهم زيرو زيرو راه كتعطيني ليفي ديال الميموار. يعني مثلا لا سورتي في اللحظه تي ولا بحال هنا رمزنا ليها كيو ان. دونك في اللحظه اللي كانت يعني في اللحظه يعني في هاد اللحظه هادي ان كتساوي داكشي اللي كان مسجل في اللحظه ان موان زان. دونك هي كيو ان موان زان ما تغيراتش. لا ميم شوز هنايا البار ديالها كيبقى هو كيو ان موان زان في اللحظه اللي كانت قبل بار، يعني كيبقى ميموريزي يدير واحد هولد اولا ميموريزي ليا هداك الشيء اللي كان مسجل عنده من قبل. دونك بالنسبه لي زونطري اس و ار هما اختصار لسات و ريسات. دونك سات هي ميزا 1 و ريسات هي ميز ا 0. دونك الا كنتي مصاوب لا باسكول ديالك بالنور يعني بنون او، فهاد لي زونطري سات و ريسات يكونوا اكتيف sur 1. دونك سات و ريسات اكتيف sur 1 في هاد الحالة. وإلا كنتي مصاوبهم ب نون اي بالناند دونك اس اي ار في هاد الحالة تيكونو اكتيف sur 0. دونك
في الحالة الأولى قلنا اكتيف سيغ ان، دونك هنايا جيت درت واحد في الاس غتعطيني واحد في لا سورتي، لا ميزة ان ديال لا سورتي. وبالنسبة لا سورتي الاخرى كتكون العكس ديالها دائما، غادي تخرج ليا البار ديال واحد هو زيرو. درنا واحد في في الار، دونك الميزة زيرو، دونك هي غادي تخرج لي هنايا صفر. و دونك الاخرى غتكون العكس ديالها هي واحد. الحالة الاخرى هذا هو يعني نقطة الضعف ديال لا باسكول ار اس، الا عطيتيهم بجوج واحد، يعني بغيتي دير الميزة زيرو والميزة ان في نفس الوقت، دونك هنا هادي لا باسكول بحال قلتي كتخربق، كتعطيك دي نيمبورط كوا. وهاد الحالة هادي هي نيطا لي هو انتيغدي، يعني لا باسكول ما صالحاش في هاد الاستعمال هذا. الا جيتي تستعملها بهذا الشكل راه ما صالحاش لك هكا، يعني ميمكنلكش دير سيت و ريسيت اون ميم طون. اختار اما دير سيت اما ريسيت، اما تعطيهم بجوج زيرو. في هاد الحالة كتبقى محافظة لك على داكشي اللي كان من قبل. بالنسبة الى جينا نخدمو بلي بورت لي هما ناند، دونك هنا كيتقلب عندي هداكشي. دونك هنا تيوليو اكتيف سور زيرو، يعني فاش كتعطي زيرو للار تدير لك الريسيت، فاش كتعطي زيرو الاس تدير لك السيت، يعني لا ميزة بيان سور انا غتكون العكس، يعني تيتقلب هداكشي كيتقلب. دونك لا باسكول لي ار بار اس بار مقلوبة على لا باسكول ار اس، دونك هما بجوج بهم تيتسموا دي باسكول ار اس، دي باسكول سيت ريسيت. ولكن بما ان الاولى مصاوبة بلي بورت نور والثانية مصاوبة بالناند، دونك الفونكسيونمون عندهم بالمقلوب، وحدة اكتيف سور ان وحدة اكتيف سور زيرو. كيما شفنا هنايا الريسيت في النور تعطيها واحد تدير الريسيت يعني لا ميزة زيرو. هنايا الريسيت فاش كنعطيها زيرو هي اللي كدير فيها ميزة زيرو، يعني مقلوبة على الاخرى. وهنا اللي كيوقع فاش كنعطيها واحد واحد، هنا راه كتخدم بحال يعني بحال قبيلة، بحال الشكل ديال زيرو زيرو قبيلة. هنا فين كدير يعني داك ليطا ديال الميموار، يعني داكشي اللي كان قبل اللحظة مثلا ان موان زيرو هو اللي تيبقى. ولكن فاش كتعطيهم بجوج بهم زيرو زيرو، هنايا هو لو كا اللي هو انتيغدي، اللي بحال كتبغي دير سيت و ريسيت في نفس الوقت وما يمكنش. ميمكنش دير لا ميزة زيرو ولا ميزة ان في نفس الوقت، باش تعطيهم زيرو و واحد في نفس الوقت. هنايا هو اللي عندي فيه ليطا يعني هاد ليطا دو ميموار، يعني هاد لا باسكول فاش كتصاوبها بالنور كتكون مقلوبة على باش كتصاوبها بالناند. ولكن لو فونكسيونمون هو هذا، وحدة راه اكتيف سور زيرو وحدة اكتيف سور ان، هذا هو اللي نعقلو عليه. و هاد لا باسكول ار اس اون جينيرال نادرا ما كتستعمل بسبب هاد الحالة هادي اللي هي انترديت. دونك لا باسكول ار اس اون باسكول اللي هي يعني نقدرو نقولو ضعيفة شوية في الاستعمال ديالها، لأنها عندها بحال قلتي واحد نقطة الضعف اللي ما كتخليناش نستعملوها كيف ما كنبغيو. وهنايا فين كيبان الأهمية ديال لي باسكول اللي غنشوفو من بعد، اللي هو بحال قلتي زدنا طورنا هاد لا باسكول ار اس ودرنا هادوك لو كابل تا هما، تا هاد لا باسكول اللي جايين تا هما كيتصاوبو هاد لي بورت لوجيك دو باز اللي شفنا في اللوجيك كومبيناتوار. دونك حنا مغاديش ندخلو في لي ديتاي، ولكن اللي كيهمنا هو لا طابل فيغيتي، نشدوها نفهموها مزيان، نفهمو الفونكسيونمون، لان هاد لي باسكول غادي يوليو هما لي زيليمون دو باز اللي نبقاو نخدمو بهم. اذا لا باسكول ار اس قلنا عندها هاد الاشكال هذا، دونك عندها دي زيطا اللي هما انتردي، ما يمكنلاش تخدم فيهم، يعني كتخربق فيهم نورمالمون. كتعطيها تبغي دير لها سيت و ريسيت في نفس الوقت، صافي لا باسكول كتولي تعطيك كل مره شنو تعطيك، يعني ما تعولش عليها في هذيك الحاله هذيك. لهذا كنجيبو لا باسكول اللي موراها اللي هي لا باسكول جيكا. دونك قبل ما ندوز لا باسكول جيكا، دونك كاينه لا باسكول اللي شفت دابا، لا باسكول ار اس اللي شفت دابا، اون باسكول اللي هي اسينكرون. وقت ما صيفطتي شي حاجه في لونطري راه
دونك لا سورتي كتغير على حساب داكشي اللي كان ميموريزي بيان سور. نقدر دابا هادوك لو فونكسيونمون نردو ان فونكسيونمون سينكرون. دونك هنا بواحد لو بتي كابلاج بلي بورت. دونك هاد لي سامبول اللي كتشوفو هنا راه هي لا بورت ناند. دونك راه الا رجعتو داك البوليكوب ديال لوجيك كومبيناتوار راه تلقاو لي سامبول بجوج. دونك هنايا كنزيد قبل من يعني لا باسكول اللي شفنا قبيله هي هادي لا باسكول ار اس باستعمال لي بورت ناند هي هادي. دونك هادي زدت كابليت قبل منها واحد بتي كابلاج باستعمال لي بورت ناند ولات عندي اون باسكول ار اس اش اولا ار اس سي. دونك سي كلوك اولا اش اورلوج. دونك هذاك لو سينيال دورلوج تيولي هو اللي تيخلي لا باسكول تخدم. الا ما كانش ما تخدمش. دونك الا كنتي عاطي في لورلوج في اش عاطيها زيرو النيفو با واخا تبقى تعطي الاس و ار اللي بغيتي لا باسكول ما كتخدمش. تما دايرين في لاطابل دو فيريتي اكس يعني شنو ما عطيتيها تما لا باسكول ديالك ما كتخدمش. يعني كتبقى داكشي اللي كاين فيها مسجل فيها يعني ليطا بريسيدون هو اللي تيبقى. بالنسبه ل كيو ان و كيو ان بار لا ميم فالور كتبقى. كانت زيرو كتبقى زيرو كانت واحد كتبقى واحد. الى عطينا الاش واحد دونك راه مكتوباش في لاطابل دو فيريتي كتخدم بحال الخدمه ديال قبيله بحال الخدمه ديال قبيله. يعني فونكسيونمون اللي هو اسينكرون. وقت ما عطيتي شي حاجه في لي زونطري راه كتبدل لك لا سورتي. بيان سور الا كانت شي ميموار راه كتخرج عندك في لا سورتي. ولكن هنايا دابا لو فونكسيونمون اللي كيهمنا هو لو فونكسيونمون سينكرون. كتولي لا باسكول كتستجب لي فرون مونطون و لي فرون ديسوندون. دونك لو فرون مونطون و لو فرون ديسوندون هو داك اللحظه ديال الانتقال. دونك الفرون مونطون هو اللحظه ديال الانتقال من ليطا با اللي هو زيرو ليطا واحد هاد اللحظه هادي. و لو فرون ديسوندون هو العكس ديالو فاش كنزل من ليطا واحد من ليطا او ليطا با اللي هو ليطا زيرو. دونك هاد اللحظه هادي. دونك لا باسكول هنا كتولي سونسيبل لهداك الانتقال. دونك الا كنتي الا كانت يعني كتخدم بالفرون مونطون راه كيكون الرمز ديالها بحال هاد الشكل هذا. كتكون لونطري د لورلوج راه فيها غير مثلث. كانت تخدم بالفرون ديسوندون راه كتكون واحد الدواره قبل داك المثلث هنايا. فاش كتشوف هذيك الدواره كتعرف ان لا باسكول ديالك راها سونسيبل لو فرون ديسوندون. يعني كتخدم يعني شنو تيعني هادشي هذا؟ يعني الا بدلتي لي زونطري ما كيتستاجبش لا باسكول حتى كيوصل لو فرون مونطون ولا لو فرون ديسوندون على حسب يعني لاش هي حساسه واش الفرون مونطون ولا ديسوندون. دونك هذا هو الفونكسيونمون اللي غادي نلقاو في لي باسكول اللي جايين غنشوفوهم دابا من بعد. هما دي باسكول اللي هما دي باسكول سينكرون يعني ان فونكسيونمون سينكرون اللي كيمشي مع لورلوج مع لو سينيال دورلوج. لورلوج هي الساعه بالعربيه. دونك لورلوج عندها واحد تخدم بواحد الفريكونس واحد لو سينيال كاري بحال كيما كتشوفو تما اللي كينتقل بين جوج ديال لي فالور من زيرو و واحد. يعني جوج ديال القيم اما صفر فولت 5 فولت ولا شي حاجه بحال هكا. دونك لا باسكول ديالي واخا كنولي كنغير لي زونطري ار اس و ار ما كتستاجبش لا سورتي ما كتبدلش حتى كيوصل لو فرون مونطون مثلا اولا لو فرون ديسوند على حسب لا باسكول لمن كتستاجب. دونك هذا هو لو فونكسيونمون سينكرون اللي غادي نبقاو نشوفوه في لي باسكول الجايين. دونك قلنا راه لا باسكول اللي غادي نشوفو دابا من بعد هي لا باسكول جي كا. هي اون باسكول سينكرون ولا باسكول جي كا هي راه كتشبه بزاف لا باسكول ار اس. دونك بحال قلتي كا هي تتلعب الدور ديال الار ديال الريسيت و جي كتلعب الدور ديال السيت ديال لا ميزا ان. دونك الا عطيتي الكا واحد راه كدير لك لا ميزا زيرو. عطيتي الجي واحد راه كدير لك لا ميزا ان ديال لا سورتي. وبالنسبه للفونكسيونمون ديالها كتشوف في لا طابل دو فيريتي. دونك الا كانت لورلوج زيرو راه ما كتخدمش لا باسكول.
كانت واحد راه كيما شفتو كيما قلت لكم راه كنخدم ان فونكسيونمون اسينكرون، يعني ما كديرهاش في ديك لوغلوج، وقت ما بدلتي راه كيتبدل عندك وقت ما بدلتي في لي زونطري كتبدلو عندك لي سورتي. لو فونكسيونمون اللي كيهمنا حنا هو هذا فونكسيونمون سينكرون، يعني مثلا سونسيبل الا كانت سونسيبل لو فرون مونطون. دونك عطيتي 0 0 بحال الشكل لا باسكول ار اس، كدير داك ليفي ميموار يعني هولد، كتخلي داكشي اللي كان مسجل فيها كيبقى. درتي ليها واحد في الكا كدير ريسيت، دونك لونطري ولات عندي 0، دونك هنا بحال قلتي ريسيت ميزة 0. درتي واحد في الجي 0 بيان سور، في الكا راه كدير 7 ميزة 1. عطيتيهم بجوج واحد، وهذا هو الجديد في هاد لا باسكول هادي، وهذا هو لو فونكسيونمون اللي كيهمنا. لا باسكول اللي كتبقى تبدل ليطا ديالها، يعني كتعطيك العكس ديال داكشي اللي كان في الميموار. كان في كيو ان موان 1 بار، وبالنسبه لا سورتي كومبليمونتير ديالها كتولي هي كيو ان موان 1. وهذا هو الباسكولمون اللي كيهمنا حنايا، هذا هو اللي غنستغلوه باش نديرو دوك التطبيقات اللي قلنا ديال لي باسكول. دونك هنا فعلا كدير لو باسكولمون، يعني كتبقى تقلب الحاله ديالها فاش كتعطي لي زونطري جيوكا واحد واحد. لا باسكول ديالنا كتبقى تسنى لو سينيال دوغلوج، اشاك سينيال دوغلوج، يعني مثلا قلنا لو فرون مونطون، كل فرون مونطون كتبقى تبدل الحاله ديالها، مره واحد مره 0 مره واحد مره 0. وهادشي هو اللي كيهمني انايا اللي غادي نخدم به في لي زابليكاسيون. اغلبيه لي زابليكاسيون اللي غنشوفو لي كونتور لي ديكونتور ايتترا غادي نعتمدو فيهم على هاد الخاصيه ديال هاد لو باسكولمون هذا. دونك هادي لا باسكول جيكا. لا باسكول اللي من بعد هي لا باسكول دي. دونك لا باسكول دي هنا كتشوفو حصلنا عليها باننا شدينا واحد لا باسكول ار اس وربطنا لي دو زونطري ديالها بلانفيرسور، حصلنا على هاد لا باسكول هادي. هاد لا باسكول شنو كدير؟ كتنقل ليك ليطا د لونطري، ليطا ديال لونطري دي كتنقلو لك في لا سورتي. وهي اون باسكول اللي هي سينكرون، يعني ما كتبدل لك لا سورتي حتى تيوصل لو سينيال دوغلوج. مثلا كانت لا باسكول ديالي انايا حساسه للفرون مونطون، فوق ما بدلت انايا لونطري ما كيطرا والو، ولكن تنتسنى اون فوا توصل عندي لو فرون مونطون هداكشي اللي كاين في لونطري تينتقل عندي لا سورتي كيو دي كتساوي كيو. فوالا هذا هو اللي كاين. ولكن بيان سور هنا تيولي هداك الفونكسيونمون سينكرون، يعني لان هادي اون باسكول سينكرون كنبقاو تنتسناو لو سينيال دوغلوج اشاك فوا. دونك هادي هي لا باسكول دي، يعني بحال كدير تتنقل هذاك الشيء اللي كاين في لونطري كتحطو لك في لا سورتي اشاك سينيال دوغلوج. دائما هادو دي باسكول اللي هما سينكرون تيتسناو لوغلوج عاد يديرو العمل ديالو. كاينه اون اوتر باسكول اللي هي لا باسكول تي. دونك لا باسكول تي حتى هي مصوبه يعني انطلاقا من اون باسكول جيكا. دونك نورمالمون لا باسكول تي راه كتشد لي زونطري جيوكا وكتلصقهم، كيعطيك لا باسكول لي زونطري. مثلا شدينا واحد لا باسكول جيكا تلصق ليها الجيوكا ديالها كنخرج منهم، يعني كنردهم اون سول اونطري هي لا باسكول تي، هي ديك التي ديال لا باسكول تي. دونك لا باسكول تي هنايا كيفاش كتشتغل؟ دونك كتخدم كتسنى لو سينيال دوغلوج اشاك سينيال دوغلوج. مثلا الا كانت هي حساسه لو فرون مونطون، دونك اشاك سينيال دوغلوج كتبقى تغير ليك، كتولي ديك التي هي اللي اليمونطيناها هنا بلوغلوج. مثلا عطيناها لوغلوج الا كانت اكتيف تقدر تكون اكتيف سور فرون مونطون، تقدر تكون اكتيف سور فرون ديسوندون. دونك كتولي هي اللي كنعطيها داك لو سينيال دوغلوج. فما تيتبدل لو سينيال دوغلوج كتبدل ليا ليطا ديال لا سورتي. كان 0 كتولي 1، كانت 1 من بعد تولي 0 هي غادا. دونك هي
تسمى هاد تي من طوغل، يعني كتبقى تبدل ليطا ديالها. اخر فقره غادي نشوفو دابا في هاد الدرس هذا هي لينيسياليزاسيون ديال لي باسكول. دونك هاد لي باسكول هادو تيكون عندهم كاملين، يعني جيكا ولا دي ولا اللي كانت فيهم، تيكون عندهم واحد دو زونطري اخرين ما هضرناش عليهم، هما لي زونطري كلير و لونطري بريسيت. دونك الا كانت فيهم دواره راهم يكونوا اكتيف سور زيرو، بحال كيما كتشوفوا هنايا في هذا الرسم هذا. دونك هنا الدواره هذه اللي هنا كتعني ان هادو راهم اكتيف سور زيرو، الا عطيتيهم زيرو عاد كيديروا الخدمه ديالهم. وهادشي اللي كنشوف هنايا في لا طابل دو فيريتي. دونك عطيتيهم واحد واحد ما تيديروا حتى شي دور، لا باسكول كتخدم عادي فونكسيونمون سينكرون، كتسنى يعني كتسنى ليطا دورلوج باش تبدل ليا لا سورتي. دابا جيت مثلا البريسيت وعطيتها زيرو وهي كتخدم بالزيرو. دونك بريسيت عفوا كلير، جيت الكلير وعطيتها زيرو. كلير قلنا راه اكتيف سور زيرو، لا هي لا بريسيت. كلير كدير لا ميزا زيرو، وهنايا الفرق بينها وبين لي زونطري جيوكا انها ما تتسناش لو سينيال دورلوج، في البلاصه كتعطيها زيرو كتعطيك زيرو كيف ما بغا يكون لو سينيال دورلوج. على عكس لي زونطري مثلا في هذا المثال الجيوكا كيتسناو لو سينيال دورلوج، واخا تبدلهم راه ما غتبدلكش لا سورتي حتى يوصل للسينيال دورلوج، عاد ياخذ بعين الاعتبار شنو كاين في الجيوكا. هاد لي زونطري هادو كلير و بريسيت هما لي زونطري اللي كيديروا واحد الفورساج لا سورتي، يعني كتفورسي لا سورتي باش تعطيها واحد القيمه، يعني كتبزز عليها واحد القيمه سور بلاص. دونك كلير كدير لا ميزا زيرو سور بلاص لهاديك لا باسكول ديالي. بريسيت كدير ليها لا ميزا ان، دونك عطيتي زيرو للبريسيت كيف ما بغا يكون لو سينيال دورلوج في البلاصه كتولي عندي لا سورتي ديالي فيها واحد. وهنايا ما يمكنليش نعطيهم بجوج زيرو زيرو، لانه بحال باغي تردها زيرو باغي تردها واحد في نفس الوقت ما يمكنش. دونك انا غادي تخربق ليك الباسكول ديالك، كتبقى تعطيك نيمبورط كوا. دونك هاد لو كا هذا ان با يوتيليزي. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس هذا ديال لي باسكول. دونك لي باسكول هما لي زيليمون دو باز اللي غادي نبقاو نخدمو بهم في لي زابليكاسيون اخرين اللي غنشوفهم من بعد، سواء الكونتور سواء يعني لي كونتور سينكرون و اسينكرون ايتترا. دونك كلهم غادي يبقاو يعتمدوا على هاد لي باسكول. اذا اللي مطلوب منكم نتوما هو انكم لي طابل دو فيريتي ديال لي باسكول سورتو جي و جيكا ولا باسكول دي، طابل دو فيريتي ديالهم تكونوا فاهمينهم، يعني تستحضروهم في اي بلاصه، يعني فوق ما احتاجيناهم تفهموهم. دونك بساطين بزاف، يعني فيهم 4 الحالات ولا 2 حالات بالنسبه للدي، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. ولكن غتشوفوا من بعد ان هاد يعني لي باسكول رغم البساطه ديالهم نقدروا نديرو بهم بزاف ديال الحوايج.